Vale. Hola, ¿cómo estás? Hola, Hola. todo bien. Sí, ¿de dónde? Sí, bien. ¿Dónde Somos eres? Italia. de Italia, Ah, de de Italia. Nápoles. Sí, de Nápoles. Estamos aquí para celebrar la Nochevieja y nada más. ¿Cómo paséis bien aquí? Sí, para ahora bien. Sí, pasé Sí, bien. pero tenemos que hacer algo. Sí. Y no sabemos dónde ir. ¿No sabes dónde? No. ¿En el hotel? ¿Hotel? No, sí, una No, no, party. Sí. Ah, vale. Una fiesta. Fiesta. Exacto. Porque estoy solo, no tengo novia, pero tengo vergüenza. Bueno, si quieres vamos a fiesta. Sí, Sí, ¿dónde? ¿dónde vais? Bueno, hay muchas fiestas por ahí. Ah, ok. Vale, por Sí. Ah, de hacer vídeos a la gente. Sí, hacemos Sí. vídeos a la gente. ¿Qué? ¿Sí o no? Bueno, la gente, aquí se celebran muchas fiestas y Barcelona es muy guapa, ¿sabes? Muy guapa, muy guapa. ¿A que sí? Para ¿Cuánto mí también. llevas aquí? Solo un ¿Cuánto? día. ¿Solo un día? Sí, porque mañana vamos a Bilbao. Bilbao. Sí, está al norte. Ah, yo ¿Tú sé sabes dónde está Bilbao? Claro, la gente sabe dónde está Bilbao. Vale. ¿Qué piensas? ¿Tienes novio? No. ¿No tienes? No, no lo tengo. قوم العديان بصيني اخي في بلاصه كطا جيت عندي شي شغل هنايا، عندي شي شغل، دفعنا شي شغل المسائل ولا اللي فهم لي يفهم لي، ما فهمناش من بعد نفهمو، فهمت؟ Para ganar dinero para mi estamos. وعلى هذه تجيبها. بحال سمعتو في بولونيا كتعيش واحد المأساة وقال لك هنايا اسبانيا احسن حاجه هي هنايا اسبانيا، وهنايا كطالبوا الحقوق ديالهم، ودابا كيتسناو هذوك المهم يسمعوهم الناس، فهمتي؟ قلت له واش نعمل معاك شي فيديو، قالت لي مزيان، قالت لي سينا عندك الناس، قلت لها قالت لي مزيان باش توصل الصوت للناس كاملين، فهمت؟ هادشي اللي كاين اخوتي، فهمت؟ ها برشلونه هنايا، هذيك المحطه الضبطيه بالليل والدنيا ما كتنعس. دابا حاول فوت لوكر نجيب شي حاجه، شي سبابات. اليوم عندهم تخفيضات، فهمت؟ تخفيضات على الله يكون شي سبيبات مزيوان نعملوه في رجلنا. هذا قدام عندنا في رجلنا، فهمت؟ قدام. وشوف الحاله كيش عندنا الحاله، شوف مقطع كلشي، مقطع كلشي مشندل. حنا كنديبانيو في هذا الوقت بزاف. هاد الشانطي هذا كيكون نادم بزاف، عرفتي علاه عاملين هاد القباب هادو، المحابق هادو، محابق، فهمتي؟ عرفتي اش عاملينهم؟ شوف شحال، شوف من هنا ماشي حتى ليهن، ومن هنا عاملينهم على ديك، المهم ديك داعش وكذا، عندك يغتنموا الفرصه ويعملوا شي يدخلونا هنا ويدقوزوا في الناس، وهذا فهمتي؟ شي فرغونيطه ولا شي كاميون ولا كذا، على حساب المخزن كيكون بزاف. اليوم بنادم ما كاينش بزاف، اليوم عاد اليوم الاثنين ماشي بحال الحد والسبت والحد كتكون عامره الدنيا، فهمتي؟ المهم التنداس اللي هنايا كاملين هادو كيبحق كيبيعوا الغلا، فهمتي؟ اللي كتبيع داكشي ديال العائلات. وهادي فودافون، لا بغى يعمل التعبئه، لا بغى يعمل الانترنت في الدار، لا بغى يعمل يشري التليفون، وعندي بحال الجو بحال مزيون هنا، فهمتي؟ هاد الجهه هادي كيكون نادم بزاف فيها. اللي كتشوف التندات هنايا ديال النايك، هادي كتبيع النايك لبرشلونه، فهمتي؟ نمشيو لعندنا نشوفوها. المهم التنده معروفه اللي كتبيع النايك هنا برشلونه، هو بحال غلا شي حاجه، فهمتي؟ دخلوا نشوفوا شنو تناظر هادو اولتيما فيرسيون، فهمتي؟ واعرين بحال غاليين بزاف، ها. هادي تكون عامله شي 100، فهمت؟ ما عاملينش الثمن هنايا بحق بلاتي، بحال شفت الثمن هنايا بلاتي، لا ما عندهمش الثمن، حق الثمن ديالو غيكون شي 100. دابا عاد تقسيطها، 140، هادي 140، ما عندوش. ها؟ Me parece mucho, es un poco diferente. Esto es 85. 140, ¿no? Pero ustedes siguen iguales. No es diferente. ¿Cuánto vale? Esta 85 y esta 140. Ah, vale. Cambia el material de la cama. No, eso es más calidad. Es como la que llevan los jugadores, y esta es la otra. Sí, gracias. غالي بزاف، انا ما شريهاش يعني، فهمت؟ شحال الثمن اخوتي؟ شوف 280 هنايا، فهمتي؟ هنايا شي حاجة بصح ماشي. هم كما شفتوا يعني الثمن غلا بزاف. اللي يكون زعما في برشلونة هذه هي اللي كاين، مدريد ما شتاش، فهمتي؟ برشلونة التشاكيطه حق صاحب العمل حق غالية بزاف. انا تيكون عندي موالد دي فلوس باش نشريها، فهمتي؟ انا حدي قدي. اي والله. غادي نشوفو شنو هنايا. اي صبروا صبروا، هادي ماشي بصح. عمل ايه التلفازة هذيك؟ التلفازة هذيك مشيت يلا صوروا. شياب ماشي بصح. هذيك التلفازة، هذيك الشاشة، هذيك الشاشة هذيك شياب. تقدم. وانا باقي ماشي انا الزنقة هذه، فهمت؟ انا نشوف غير هنايا ال tienda هذه كتبيع pièces زعما مزيون. شوف واش كاين شي نعم اختفاض، الله يكون عندهم الخير شي حاجة، فهمت؟ نطيحوا ولا شي حاجة ولا عندك انا في واحد البامبا، ولكن نشوفوا شنو كاين. غاليين بزاف. الثمن ديالها غالية بزاف. هادي الثمن ديالها مزيون، عجبتني. بيطوال ها؟ شوف شحال الثمن ديال 200 200 200 كتب. واخا عاملين 50%، ولكن كلشي غالي كنشوف هنا، فهمتي؟ ما ديت والو، ما كانش عندي فلوس ولا هذاك، ما كانش عندي فلوس، ما بغيتش ندي والو، حتى شي كنقول هادي ندي هادي ندي هادي ندي هادي، قلت اخر تنمشي ونفكر شنو غدا نعمل، دي شي حاجة تشينو سيدا، اما هادي غالية بزاف. دابا جينا هنايا تعطلنا بزاف، نمشي بحالي، فهمت؟ دابا كنجي كنمشي مواطع بزاف، كيمشي الوقت دغيا، فهمت؟ الليل كيطيح دغيا، ولكن غنمشيو لديك الخاصة هذيك نشوفو شنو كاين، وغن الا تلاقينا شي واحد تما، لا ما تلاقيت هي هذيك غنمشيو بحالنا. باتيني بات هنايا كيشحط بات، عندنا الخاصة فينا وقيلا تفوتات كتشعلو الطفا، فهمت؟ عزي منه عزي عزي. المهم دابا بغيتو نمشي عند التطواني ناكلو شي bocadillo، ناكلو شي bocadillo. راني جيعان. برشلونة مع نايدي خوتي. المهم خوتي قول لهم على هذاك كيفاش منا الناس، ما الناس فهمتها باللي انا راني منا ومنا في les commentaires، مش شايف، مش هادي خويا، مش شايف. انا مالك خويا، راكم خوتي. شوف اخوتي، شوف هنايا زعما 31 تهضروا على الخيانة 31 3 1، سمعتوني؟ شوف هنايا كاين 3 1. مالك خويا، سمعت هاد العروبية في les commentaires منا مالكم؟ شنو يقول لك العروبية؟ لا عرفت بطل اجواء د العيد، اجواء د العيد وباكستان هما الماكلة حلال حلالا طيبا وباكستانيين. وهذا شنو كيبيع؟ مجوهرات. bocadillo ها هو فين هو بالدجاج ونضا هي ناكلو غنمشيو بحالنا. المهم الزاوج مشى بحالو خلاني هنايا بوحدي، قال لي غدا ولا بعدا ولا كذا، هذا كنعملو في فيديو فهمتي، ماشي مستعد الفيديو، ولكن انا تينا يدي عندي الشغل وعندي شي حاجة ما يتقال فهمتي. المهم اخوتي حنايا هودنا كلين مع شفتو كلينا bocadillo وجينا bocadillo مزيان الله يعطي الصحة. انا دابا ماشيين Plaza Catalunya، ماشي.